يا خالقي وملاذي أنت يا الله عدتي ومناي. الإنسان كما يعرف بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منه. هذا تعريف الإمام الجليل الحسن البصري: الإنسان بضعة أيام وكلما انقضى يوم انقضى بضع منه. إذن هو زمن، ولأنه زمن أقسم الله له بمطلق الزمن، فقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. نعم. الخسارة تأتي من مضي الزمن. نعم. مضي الزمن وحده يستهلك الإنسان، يا الله. فلأن الإنسان زمن أقسم الله له بمطلق الزمن. نعم. وجاء في جواب القسم: إن الإنسان لفي خسر. يا الله. مضي الزمن يستهلكه فقط، لا إله قبل إلا أن نقول مؤمن غير مؤمن. نعم. نعم. مضي الزمن وحده يستهلكه. ولذلك قالوا إن علامة المقت إضاعة الوقت. نعم. أن يضيع الإنسان نعم. عمره وهو أثمن نعم. ما رزقه رب العباد سبحانه وتعالى به. سبحان الله العظيم. إلا أن رحمة الله جاءت في كلمة إلا، المستثنى. الاستثناء. استثنى الله من الخسارة نعم. 4 أشياء: الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نعم. لذلك ورد في بعض الأدعية: لا بورك لي في طلوع شمس يوم أيوة. لم أزدد فيه من الله علما، يا الله. يا الله. ولا بورك لي في طلوع شمس يوم لم أزد به من الله قربا. نعم. إذا الإنسان، هذه السورة بيقول عنها الإمام الشافعي: لو تدبرها الناس لكفتهم. تمام. فالإنسان خاسر ما لم يفعل 4 أشياء: يؤمن، بحث عن الحقيقة. نعم. بحث عن الحقيقة، العمل الصالح، بحث دقيق، تمام، وتثبت منها، تمام، وآمن بها. عظيم. الآن تحرك وفقها، يبقى خلاص العمل الصالح، تمام، ودعا إلى الله، عظيم. وتواصوا بالحق، نعم. وصبر على الله البحث عنها، أيوة. والعمل بها والدعوة إليها. خالقي وملاذي أنت يا الله